في الأرض القديمة التي كانت تعرف باسم كمبوديا وتعرف في عصرنا باسم كمبوديا. قامت هناك حضارة مزدهرة على يد أحد شعوب جنوب شرق قارة آسيا، والذي يسمى شعب الخمير. وعلى يد أحد ملوكهم بني أشهر وأعظم معبد على وجه الأرض، وبكيفية هندسية بلغت غاية الإبداع في التصميم، متحديا معوقات ومصاعب الطبيعة لينجو من كوارث الزمان الطبيعية وكوارث الإنسان في حروبه وغزواته. إنه أحد أعظم المعابد في العالم وأعظم المعالم التاريخية التي تشهد على عبقرية الهندسة المعمارية في تاريخ البشرية. إنه معبد أنغكور وات. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. تأتي كلمة كمبوديا من اللغة الخميرية، هي لغة قبائل الشعب الخمير في دولة كمبوديا، كما أنها إحدى اللغات الرئيسية من عائلة آسترو آسيوية. استطاع شعب الخمير بناء حضارة مزدهرة استمرت لما يقارب 6 قرون من الزمان، حيث أنها امتدت من القرن التاسع وحتى القرن ال15 ميلادي. وقد تجلت هذه الحضارة بكل وضوح وتميز في مدينة أنغكور وات التي اتخذوها عاصمة لإمبراطوريتهم الواسعة ومقرا لحكم ملوكهم. واسمها مشتق من اللغة السنسكريتية أنغكور وات، أي معبد المدينة، حيث أن أنغكور هي كلمة عامية من ناجارة بمعنى العاصمة، أما وات فهي كلمة خميرية تعني معبد. ويظهر جليا تميز وازدهار تلك الحضارة في تلك المباني والشواهد التاريخية لمدينة أنغكور التي تتجلى في معابد غاية في الغموض والإبداع في تصميمها المعماري وتماثيلها وبحيراتها الشاسعة ومساحتها التي تمتد إلى أكثر من 400 ألف كيلومتر مربع، مما جعل من مدينة أنغكور أكبر موقع أثري في العالم. شيد حكام الخمير في مدينة أنغكور خلال تعاقب فترات حكمهم أكثر من 1000 معبد ونظام معقد للري، وكان أشهر أولئك الحكام هو سيرفيار من الثاني أو حامي الشمس. استولى سيرفيار من على الملك وهو في سن صغيرة لا يتجاوز 20 عاما، بعد أن استطاع نصب فخ لعمه الملك فقتله ثم استولى على الحكم. كان حكم سيرفيار من استبداديا ودمويا، ولأنه استولى على الحكم اغتصابا فقد أراد تخليد اسمه بعد موته، فبدأ التخطيط لبناء هذا المعبد كي يكون حسب المعتقدات السائدة آنذاك بوابة له إلى الجنة بعد الموت وذهابه إلى الحياة الأخرى. كان المعتقد السائد في ذلك الوقت بأن عملية البناء لأي معبد من المفترض أن يكون بوابة إلى الجنة ينبغي لها الاكتمال قبل وفاة الملك كي يتمكن من الذهاب إلى الجنة، مما وضع على عاتق المهندسين والبنائين مسؤولية كبيرة ويتعين عليهم الانتهاء من عملية البناء قبل وفاة الملك. بلغ هيكل البناء من الضخامة ناهيك عن الإبداع الهندسي والمعماري فيه لدرجة أن مساحة الأرض التي بني عليها تتسع ل100 حاملة طائرات في عصرنا هذا. والعجيب في الأمر كما يراه المختصون في الفترة الزمنية القياسية التي تمت خلالها عملية البناء لهذا المعبد، حيث قدروها ب35 عاما، وهي فترة مستحيلة بمقاييس الزمان والإمكانيات المتاحة وقتها. وإذا ما تم مقارنة تلك الفترة الزمنية بفترات بناء زمنية لمبان دينية خلال تلك الفترة في أوروبا، فإنها تعتبر فترة قياسية، حيث أن زمن بناء الكاتدرائيات المعروفة آنذاك استنزف ما بين 200 إلى 300 عام، مع أن حجم أكبرها أصغر بكثير من معبد أنغكور وات. فكيف استطاع سيرفيار من تشييد هذا المعبد الضخم والذي يفوق أكبر تلك الكاتدرائيات أضعافا في 35 عاما فقط؟ تم تصميم أنغكور وات ليمثل جبل ميرو، وهو موطن الآلهة في الأساطير الهندوسية،
وقد كان هذا الجبل يمثل المفهوم الهندوسي للجنة. ذلك المفهوم يرى بأن هناك 5 قمم لجبال عاشت عليها الآلهة، ولهذا كانت الأبراج ال5 للمعبد. صمم أنغكور وات ليمثل جبل ميرو موطن الآلهة في الأساطير الهندوسية، ويجمع في تصميمه بين نموذجين أساسيين في تصاميم فن عمارة المعابد الخميرية، وهما جبل المعبد وأروقة المعبد التي بنيت لاحقاً، والمستوحاة من فن العمارة الهندوسي القديم في جنوب الهند، متضمنة معالم بارزة مثل أبيات الجقات الهندوسية. كان الاعتقاد الديني في ذلك الوقت بأن المبنى المقدس يجب أن يتم بناؤه على تربة نقية لا يتواجد فيها الكثير من الأحجار والصخور، مما يجعل الأمر أمام مبنى بهذه الضخامة عملية مستحيلة. كان أول تحد أمام المهندسين والمعماريين هو طبيعة الأرض التي تم اختيارها من قبل الكهنة والعرافين كمكان لبناء هذا المعبد الضخم، حيث إنها كانت من السهول الفيضية التي يكثر فيها الغابات من الأشجار والأحراش والحيوانات المختلفة، وهذا بحد ذاته تحد صعب أثناء عملية الإخلاء والتجهيز لعملية البناء بمقياس منطق الإمكانات المتاحة في ذلك الوقت. ولك أن تتخيل عزيزي المشاهد كم سيستغرق إخلاء مساحة تقدر ب820 ألف متر مربع من كل هذا بأدوات بسيطة كالمعاول والفؤوس وغيرها من الأدوات البسيطة في ذلك الوقت. ولأن الأرض التي سيقام عليها المعبد لم تكن صلبة لدرجة تستطيع فيها أن تحمل أطنانا من الأحجار التي سيبنى منها المعبد، فقد تجلت عبقرية المهندس الخميري لحل هذه المشكلة. تحت سطح الأرض تمتلئ المسافات بين حبيبات التربة بالماء، الأمر الذي يتسبب بارتفاع منسوب المياه الجوفية بعد الأمطار الموسمية، مما قد يتسبب بتشقق وتدمير الأساسات التي تحمل بناء المعبد. خلال مواسم الجفاف التي تمتد ل6 أشهر في السنة، ينخفض مستوى منسوب المياه الجوفية تحت المعبد، الأمر الذي يتسبب بجفاف التربة تحت بناء المعبد، مما يفقدها مرونتها، وهذا أيضا سيؤدي في النهاية إلى تدمير المعبد. إذن كيف استطاع المهندسون حل هذه المعضلة؟ بدلاً من التفكير بطريقة مباشرة وتصميم قواعد تستطيع الصمود أمام المياه التي يزداد منسوبها، قادهم التفكير إلى فكرة عبقرية مكنتهم من تسخير المياه لصالحهم، فاعتمدوا نظاماً هيدروليكياً عبقرياً تغلب على هذه المشكلة. وبما أن المعبد أشبه ما يكون بسفينة عملاقة من أطنان الأحجار ومواد البناء تطفو فوق بحيرة من المياه، وبسبب الدمار الذي من الممكن أن يكون لهيكل المعبد خلال فترة الجفاف الموسمية بسبب انخفاض منسوب المياه، لذا فقد قام المهندسون بحفر خندق يطوق المعبد من جميع الجهات وبعرض يبلغ 200 متر وعمق يصل إلى 4 أمتار. سيقوم هذا الخندق بتجميع المياه خلال موسم الأمطار الذي يمتد ل6 أشهر وحفظها إلى حين موسم الجفاف، للتعويض عن الانخفاض في منسوب المياه الذي سيكون خلال موسم الجفاف، وضمان بقاء حبيبات التربة تحت المعبد متشبعة بالماء، مما يضمن استقرار وثبات أساس البناء للمعبد ومنع المياه الجوفية من الارتفاع الشديد أو الانخفاض الشديد. كان معبد أنغكور وات يعرف في وقت سابق ببريا بيسنولوك، وهو اللقب الذي أعطي لمؤسسه سيرفرمان الثاني بعد وفاته. أنغكور وات موجه إلى الغرب بخلاف أغلب المعابد التي بنيت في تلك المنطقة، حيث كان اتجاه الغرب مرتبطا بالإله فيشنو، وهو أيضا اتجاه الجسد الميت عند دفنه في معتقدات الديانة الهندوسية آنذاك. كانت الفلسفة الدينية الهندوسية لدى شعب الخمير بأن الملك عندما يموت فإنه سيذهب إلى الجنة، لذا عليه أن يعيدوا بناء الجنة بأسلوب بناء على الأرض يحاكي الجنة التي هي في السماء، كي تكون بوابة دخوله إلى الجنة بعد موته. تم تصميم المعبد بشكل هرمي من 3 أروقة أو صالات مستطيلة ترتفع إلى برج مركزي، كل مستوى أعلى من الذي قبله، ويتراوح العرض الخارجي لمعبد أنغكور وات من 187 إلى 215 متراً، ويحيط ببرجه المركزي الذي يبلغ طوله 65 متراً 4 أبراج أصغر ومجموعة من الجدران المسيجة.
الثلاثة أروقة أو الصالات مستطيلة الشكل، تعلو إحداها الأخرى داخل خندق مائي محاط بجدار خارجي يحيط بالمعبد، كما تنتصب 5 أبراج في وسط المعبد على شكل زهرة اللوتس. تم تحويل المعبد تدريجيا لمعبد بوذي في نهاية القرن 12، ويعد أفضل معبد ديني محفوظ وأفضل المعالم الجاذبة للسياح في كمبوديا بسبب هندسته المعمارية التقليدية الفريدة وأهميته الدينية، كما أن تناسق وعظمة أسلوب بنائه والمنحوتات البارزة المنتشرة فيه والأرواح الحارسة التي تزين جدرانه تجعل المعبد محط إعجاب الناس. يسعى العلماء جاهدين للحفاظ عليه كونه أحد معالم اليونسكو للتراث العالمي في وقتنا الحاضر.